ينفث الجليد من المارشميلو الأزرق. شكراً على المعلومة يا سكاي، سنكون مستعدين. ما أخبار مروحيتك؟ ستكون بخير، أصدقائي الجدد يساعدونني. لابد أنهم يحبونك يا سكاي. كيف حال الباب يا روكي؟ رائع. أحسنت. أخيراً تحررنا. خرج. على الأقل سأجمد القلعة لدوق. الآن يمكننا العودة إلى القلعة والتدفئة. لن تكون أكثر دفئاً في القلعة. انظروا. أريد الجراء خارج القلعة بسرعة. أطالب بالقلعة لملككم الجديد دوق لابيكتن. لذا ابتعدوا وإلا تجمدتم. كما قالت سكاي، المارشميلو الأزرق يجعل سباركس ينفث الجليد. هيا يا جراء، يجب أن نأخذ هذا المارشميلو من كلو. ها هم قادمون. هيا يا سباركس. بسرعة يا رابل، حطم الجليد بكرة التحطيم. رابل يأتي مسرعا. عد يا صاحبي. مارشل فلتجهز رمح الماء. رمح الماء. مارشل الآن. دورك يا زوما. زوما اقفز على الجدار حالا. شتت انتباهه. عوامة. أو لا، المارشميلو. رف، شبكة التنين. إمساك جيد يا تشيس. طالما معنا هذا المارشميلو، سباكس لن يجمد شيئاً. المارشميلو. هذا ليس جيداً. ماذا ستفعل الآن؟ سباركس أكل المارشميلو والآن يجمد كل شيء. إذا كان المارشميلو الأزرق يجعله ينفث الجليد، إذا تناول شيء آخر يجعله ينفث النار ثانية. ماذا عن كرات اللحم؟ حارة جدا. فكرة جيدة لكنها داخل القلعة. كيف سنتخلص من كل هذا الجليد؟ اطمئن، يمكننا إصلاح هذا. تنين صغير. يا لكم من لطيفين. يريدان إذابة الجليد. حقاً؟ كيف تعرفين؟ هذا سكورتش. أهلاً سكورتش. وهذا جيد. أهلاً جيد. روبي. فليم. دريكو. أهلاً فليم. أهلاً دريكو. وبليزي. أهلاً بليزي. حسناً أيها الجراء والتنانين، لنتعاون لنذيب الجليد ونطعم كرات اللحم لسباركس. أشياء حارة قادمة. اهتم بهذا يا رابل. منجنيق. أطلق كرات اللحم. يا فتى، هذا حار حار. نجحت. الآن سباركس ينفث النار ثانية. حسناً، هل استوليت على قلعتي يا كلو؟ وقت إذابة الجليد. أخيراً أذيب الجليد وملئت ساعة بيك بنجي، وحان الوقت لأقول شكراً يا فرسان الإنقاذ. كلو. الجرو المشاغب. عظمة سكاليبارك ستكون لي. لن تحميها بمفردك يا تشيس. الجسر مكسور يا أميرة، لن نستطيع العودة إلى القصر. لا، رايدر والجراء أحتاجهم لإيقاف كلو. لا يا سير تشيس، أنت فارس ملكي الآن. سأتصل برايدر وفرسان الإنقاذ. هيا هيا رابل. هيا هيا. حسناً، يجب أن نصلح الجسر أولاً. رابل يأتي مسرعاً. و
روكي، هيا نخرج أجزاء الجسر المكسورة من الماء. قادم. سكاي، هل ترين كلو وسباركس؟ أراهما أمامي يا راينر. حسناً يا سباركس، هيا نأخذ هذه العظمة. قف مكانك يا كلو. في مشكلة، يجب أن أذهب. لا يمكنك يا تشيس، أنت جرو ملكي الآن، اترك الإنقاذ لفرسان الإنقاذ. بينما جروة الطائرة مشغولة، الآن فرصتنا لاستعادة العظمة يا سباركس. رف، مكبر صوت التنين. قف مكانك يا كلو. رف، كماشة. نجحت! نجحت! دوك، نحن قادمان! من هو أكثر ملكية يا جان كلود؟ هذا أم هذا؟ كاكا؟ ما الذي أخرك له هكذا؟ إنها مجرد عظمة! تشيس، هل أنت بخير؟ نحن بخير يا رايدر. أيتها الأميرة، بعدما أخذ عظمة إكسكاليبور فهو الفارس الملكي الآن، ما لم أتمكن من منعه. حسناً يا سير تشيس. زوما بسرعة، أطلق حوامتك من عندي إلى القلعة. هيا نغر. عوامات. سباركس، أوقف. سير تشيس، مرحبا بعودتك. لقد نجح. مرحى جان كلود، جهز الأبواق، على وشك أن أصبح ملك باركنبرغ. حسناً يا كماشة، ضع العظمة برفق في الدلو و... لا! رايدر، العظمة مزيفة. خطتي تنهار. جادا، أخرجني من هنا يا جان كلود. دوك كان يحاول خداع الجميع. انتظرني. هاي سباركس، هل تلعب أمسك؟ رف، قاذف الكرة. رف، شبكة التنين. أمسك دوك. كلانا لم يعد فارساً ملكياً وفقدت المارشميلو، لذا شكراً على لا شيء. سباركس، أريد أن توصلني. سباركس. تنانين. فرسان الإنقاذ، شكراً لكم على إنقاذ اليوم. على الرحب، كلما كان الجسر مكسوراً فقط اطلب المساعدة. آسف يا تشيس، يبدو أنك لم تسحب حقاً عظمة سكاليبارك. لا بأس، يسعدني كوني فارس إنقاذ. لكنك ستكون فارس الملكية يا سير تشيس. هناك، أرى أنفاس التنين. سباركس، لا، توقف. رايدر، وجدت سباركس، لكنه يطير بجموح ولا يمكنني الاقتراب لأغني سويتي. أيمكنك تشتيته يا سكاي؟ شكراً. سباركس، ألا يبدو مثل المارشميلو الضخم؟ تعال وخذهما. أمضي، ملكتك المستقبلية تأمرك. أمسكتك. حصلت على إثارة كافية لليوم. الملكة المستقبلية انسحبت. باسبي، تعرفني جيداً. يبدو أنه أصبح لدينا متسابقان، كلو والفارس الغامض. نقطة واحدة لكل حدث. الأخضر تعني لك نقطة، الأحمر لم تحصل على شيء. سأبدأ أولاً.
واف كماشة. نقطة واحدة لكلو. واو كلو لديه مهارات. لا يا سباركس، يفترض أن تدور حول البراميل وليس خلالها. لا نقطة لكلو. أوه جهزوا هذه البراميل. نقطة واحدة لكلو. ممتاز، هذا الحبل سينفصل وسيقطع عندما يضربه الفارس الغامض. لن تفوز إذا لم يضر الكيس. التالي الفارس الغامض. كلو أنهى فقط سباقين. متأكد أن الفارس الغامض سيفوز بالمسابقة. هذا ما يفكرون به. الرياح. نقطة واحدة للفارس الغامض. إيه الفارس الغامض. أجل. احترف. أوه القوس. نقطة أخرى للفارس الغامض. أوه الفارس الرائع. لن يفوز الفارس الغامض، ليس بعد أن أضعفت الحبل على الكيس المتأرجح. توقف، الحبل ضعيف. واو، انظروا لهذا الكيس، لكنه طار. هذا ضد القواعد. أوه لا، كلو سيسحق. ليس في وجودي. منجنيق. كان الحبل جيداً عندما تفقدنا المسار. كلو آخر من اقترب منه، لابد أنه هو. هذا لا يهم، الفائز الواضح هو الفارس الغامض. رائع. جميل. كنت رائعاً أيها الفارس الغامض، أرجو أن تكشف عن نفسك. الأميرة. هو أجل. مفاجأة، كنت أنا منذ البداية. شكراً رايدر وفرسان الإنقاذ على إنقاذكم للمسابقة. على الرحب يا أميرة، كلما أفسد فارس سيء يومك فقط اطلب المساعدة. ولم أخف منه أبداً. سمو الأميرة، أنت فارسة شجاعة وأميرة شجاعة. القفاز الذهبي لك. ما زال يمكنني أخذ القفاز. كماشة.